السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في قناة ملح وحلو مع سميرة. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في أحوال طيبة ورمضان كريم على جميع الأمة الإسلامية. اليوم بغيت نشارك معكم طريقتي في تحضير بوزروك، واخا هو سهل في التحضير ولكني أكيد كاين مبتدئات اللي بغاو يتعلموا الأشياء البسيطة. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقة والمكونات. هنا غنحتاجو بوزروك أو محار أو بلح البحر، كل واحد كيفاش تيسميه، اللي مغسول مزيان مزيان اكثر من 5 ديال المرات ومنقي حيت تكون فيه الرمله. غنحتاجو في التوابل عندنا الثوم والملح والكمون، وعندنا ملعقه صغيره طماطم مركزه، وعندنا التحميره والابزار على حسب العزيز عليه الحرور يزيد، انا درت غير شويه. وعندنا واحد طماطم مطحونه وقزبر ومعدنوس. هنا غنديرو الزويته في الطاجين اللي غنطيبو فيه. غنضيفو الطماطم وغنضيفو معاها الثومه ونخلطوهم باش تشحر لينا ديك الثومه وطيب لينا المطيشه. هنا غنضيف الطماطم المركزه والتوابل، نضيف الابزار والتحميره والكمون والملح. غنخلطوهم مزيان. هنا انا غنحاول نزيد واحد شويه ديال الماء باش نحل بها ديك الطماطم المركزه. هو الطبق كما ذكرت سهل جدا وكلشي تيعرف يصايبو، ولكن اكيد كاين مبتدئات اللي باقي يلاه كيبداو من الاشياء البسيطه. هنا غنغطيو على الطماطم ديالنا حتى طيب، وغنضيفوا ليها بلح البحر او بوزروك او المحار، كل واحد كيفاش تيسميه. وغنضيف القزبر ومعدنوس، وغنخلطو مزيان باش يتخلط لينا التوابل مع بوزروك او بلح البحر. هنا ضفت شويه ديال الماء حتى غيطيب فيها. هو ما تاخذش بزاف ديال الوقت في الطياب، نغطيو عليه ونخليوه يطيب ونرجع معكم. والشكل النهائي للطبق ديالنا الصراحه كيجي رائع كما كتشوفوا معايا وبنين بزاف بزاف. نتمنى اللي ما عمرها جرباتو غتجربوا وبصحه والراحه.